Bunyal Islamu ala khams. Beliau menjawab, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Islam dibina di atas 5 perkara, yaitu syahadat bahawa tiada Tuhan selain Allah, mendirikan solat, menunaikan zakat, haji dan berpuasa di bulan Ramadan. Inilah yang wajib secara fardu ain kepada setiap orang tanpa terkecuali. Sedangkan jihad, ada orang yang wajib jihad, ada orang yang tak wajib jihad. Justru kalau orang tak pergi jihad, okeylah, mungkin dia tak wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ismi Nur Afifah binti Rabi, Madrid 261754. Untuk hari ini saya akan bincangkan tentang tajuk Al-Zakat wal Ahniyatuha fi Tanmiyat Al-Mujtama'i, iaitu zakat dan kepentingannya kepada masyarakat. Al-Muqaddimah. تم إصدار الزكاة لأول مرة في السنة التحنية من الهجرة، حيث يكون الغرض من الزكاة هو التنقية النفس والممتلكات بالإضافة إلى الأشكال المختلفة من المعاملات إلى الله سبحانه وتعالى وإخوانه من بني الأبصار. تأتي الزكاة من هيئة الغرض من كلمة مشتقة من كلمة زكاة والتي تعني طهرنا كسبنا، بينما من حيث الشريعة الإسلامية فإن الزكاة تعني إصدار ممتلكات معينة لتوجيهها إلى مجموعات معينة. Adillah لإخراج الزكاة في سورة التوبة في الآية 103. Maksudnya, ambillah sebagian dari harta mereka menjadi sedekah, supaya mendengannya engkau membersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak yang buruk, dan doakanlah untuk mereka kerana sesungguhnya doamu itu mencari ketenteraman bagi mereka, dan ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. في الإسلام هناك عدة شروط للزكاة الواجبة وهي: 1. الإسلام. 2. merdeka. 3. هي عدد كاملة. 4. كفى نسبنا. 5. مسافة كافية. Dalam Islam terdapat 2 jenis zakat, iaitu zakat al-fitrah dan zakat al-mal. Zakat al-fitrah. Zakat al-fitrah ia zakat al-nafsu allati tajib ila kulli muslim sani al-abadan rijalan wa imra'atan bi syurut muqarratin. Zakat al-fitrah takhtalif an zakat al-fitrati li'annaha wajibat ila al-amla al-mamlukati. Izalik la tajib fi zakat al-fitrah kal-madlu' fi zakat al-haraj kan-nisa wal-haw wa-nawhu al-zalik. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابن عمر وهو جعل النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطرة شورا بالتمر أو شعير واجبة إلى عباد وأحرار النفس والرجال والنساء والأطفال والكبار من المسلم. هذه رواية البخاري. يمكن تقسيم زكاة الأفراد إلى عدة أنواع وهي زكاة المواشي، زكاة الذهب والفضة، زكاة المحاصيل، زكاة الفقيه، زكاة المال، زكاة المناجم والمنتخبات والمنتجات البحرية، زكاة المدخرات، زكاة الذخر، زكاة البيئة، زكاة الآخرين. في حكمة التشريع الزكاة، وهي قدرت إلى تنظيف أنفسهم ودفع الزكاة. 2. قدرت إلى خلق موقف الائتمان إلى النعم التي أنعم الله سبحانه وتعالى. 3. قدرت إلى الهدي من مشير الحسد بين أقال هزانا. 4. توفير فرص العبادة للآخرة من خلال استحباب الزكاة من ممتلكاتهم. 5. قدرت إلى إعادة إحساس بالهدوء والجيش للقلب دفع الزكاة والري. في فوائد دفع الزكاة: في قدرت إلى سد الكوارث، قدرت إلى سد الكوارث والأقصار، قدرت إلى خلق شعور بالتخوف بالحياة، قدرت إلى تدريب القرب. من بين جوانب الزكاة إلى تنمية المجتمع، وهي جوانب التنمية على اقتصادها. استخدمت الأموال الزكاة في تنفيذ برامج تتعلق بالتنمية الاقتصادية بهدف تحسين الوضع الاقتصادي للأصناف من خلال توفير فرص العمل وريادة الأعمال. مع وجود البرامج المتعلقة
بأن تنمية الاقتصاديات ممكن أيضا تعقيد الأفكار وتحسين مستوى ونوعية هيئة المجتمع، ويمكن أيضا سد فجوة التفريط بين الغني والفقراء. اثنين، جوانب التنمية الاجتماعي. من خلال توزيع الزكاة يمكن أيضا تطوير الجودة الاجتماعية للمجتمع من خلال التلبية على الاحتياجات الأساسية. يمكن أن يعدي عن عدم التوازن الموجود في الجوانب الاجتماعية والاقتصادية بين الغني والفقراء إلى إضافة المجتمع ككل. وفي هذا السند قدمت الدولة للزكاة برامج دعم ومساعدة مختلفة للمستفيدين، من بين المساعدة في حل الكوارث الطبيعية والمساعدة في إصلاح المنازل وإدارة دور الأيتام. يمكن أيضا تحسين الجودة الاجتماعية للمجتمع، ويمكن لن ينبغي الاحتياجات الأساسية. ثلاثة، من خلال جانب التأثير على التعليم، فإن دول الزكاة الحكومي مسؤول عن إنتاج مجموعة أصناف تنافسية من بين الأمور الأخرى من خلال البرامج التنموية المقدمة. فقد فتحت الفرص لأطفال مجموعة الأصناف لمواصلة تعليمهم إلى مستوى أعلى. من بين الأشكال المساعدة المقدمة المساعدة المدرسية أو IPT والمناهج التعليمية وما إلى ذلك. فالتعليم في الحقيقة عنصر مهم في تغيير حياة الإنسان، وهذا مبين إلى شواهد الآية القرآن في سورة المجادلة ayat 9 في maksud, wahai orang-orang beriman, apabila diminta kepada kamu untuk memberi lapang dari tempat duduk kamu untuk orang lain, maka lapangkanlah seboleh-bolehnya supaya Allah melapangkan segala halnya untuk kamu. Dan apabila diminta kamu bangun, maka bangunlah supaya Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu. Ini beberapa darjat. Dan ingatlah Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. أخيراً، من خلال تنمية رأس الأمال البشري تصير تنمية رأس الأمال البشري إلى جهود التمكين البشري باعتبارها رأس المال الرئيسي الذي يجب تطويره إلى أفضل وجه ممكن. في هذا السداد لعبت الزكاة دورنا في تحسين جودة الأصناف وتحسينها من خلال المساعدة والتدريب المقدمين. يكتسب قنن الأصناف الزكاة لتغيير أنفسهم وإعدادهم له والأفضل. يجب على الاستمرار في تنفيذ البرامج والدورات والتدريب إلى المهارات التي تطبق مقومات توازن الدنيا والآخرة في إنتاج الأصناف ممتازة. في هذه الحالات فإن عناصر التطور الفكري والروحانيات هي الداعيات الأساسية في تحقيق اتجاه الأهداف الشخصية. Secara kesimpulannya, في الختام فإن تقديم الزكاة في الإسلام يهدف إلى تعزيز العدالة والتوازن في حياة الإنسان. من خلال التوزيع المنهجي للزكاة يمكن أن يكون اقتصاد المسلمين إلى مستوى أعلى. لذلك يجب تصوير مكانة الزكاة قاعدة المؤسسات الاجتماعية الرئيسية التنافسية. يجب تعزيز الجهود المبذولة لتميز المسلمين حتى تكون مؤسسة الزكاة اليومية مهمة في تخريج الأجناد على أن أجندة التنمية. شكرا جزيلا.